السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي أينما كنتم، أهلا وسهلا بكم. اليوم إن شاء الله يا أصدقائي راح أخذكم في جولة في قطار الأحلام. ليش قطار الأحلام؟ لأنه قطار يمر بثلاثة من أجمل وأروع بلدان العالم، وهذه البلدان هي جورجيا، أذربيجان، وتركيا. خلونا ننطلق على بركة الله في جولتنا في هذا القطار الرائع، وخلونا نشاهد أروع وأجمل مشاهد ممكن أن يتابعها أي سائح. في يوم 30/10/2017 افتتح رؤساء تركيا وجورجيا وأذربيجان مشروعا عملاقا على كل المقاييس، أو هكذا قال القائمون عليه. تمني ediyorum يا الله بسم الله. هذا المشروع هو خط قطار BTK أو خط قطار باكو تبليسي كارس، الخط الذي يربط بين العاصمة الأذربيجانية والعاصمة الجورجية ومدينة قارس المدينة الحدودية في تركيا، والتي يبدأ منها خط قطار الشرق التركي السريع، والذي قمنا بتغطيته في فيديو سابق، حيث ينتهي هذا الخط في مدينة أنقرة العاصمة التركية، ويصل بعدها إلى اسطنبول، كما يمر بعدد من أهم وأكبر مدن تركيا الصناعية والسياحية، معلنين بذلك ولادة قطار الأحلام. هذا القطار الذي سيمكن السياح من زيارة ثلاثة من أجمل دول العالم: تركيا، جورجيا، أذربيجان، وبالتالي تحقيق واحد من أهم أحلام السياح اللي يعشقون هذه الدول المتجاورة جغرافيا والرائعة سياحيا والغنية ثقافيا وتاريخيا. يعني تطبيق عملي للمقولة اللي تقول العالم أصبح قرية صغيرة. ومن هذا المنطلق فإن قطار الأحلام اللي انطلقت أولى رحلات التجارية من باكو إلى قارس سيعزز التجارة بين هذه البلدان ويسهم برفع مردوداتها المالية من خلال التجارة البينية، كما أنه يعد حلقة مهمة جدا بمشروع الصين التجاري الكبير المسمى طريق واحد حزام واحد. هذا المشروع اللي يعد إحياء لطريق الحرير القديم الذي سيحقق طفرة وقفزة كبرى على مستوى التجارة الدولية، ويمكن من ربط آسيا وأوروبا بقطار واحد ينطلق من بكين عاصمة الصين وينتهي بلندن عاصمة المملكة المتحدة، واللي سيضع الصين على قمة هرم التجارة الدولية والاقتصاد العالمي، وبنفس الوقت يساعد في رفع اقتصاديات معظم البلدان اللي راح يمر بها. هذا على الجانب الاقتصادي. أما على الجانب السياحي فمن المقرر أن تنطلق أولى الرحلات السياحية بهذا الخط في نهاية عام 2020. يعني ملاحظة مهمة، لحد الآن هذا الخط ما مفتوح، لكن من المقرر أنه يفتتح في نهاية 2020، ويمكن لمواطني الدول الثلاث الانتقال بدون الحاجة إلى الحصول على فيزا أو سمة دخول. أما بالنسبة للدول الأخرى فتختلف الأمور من بلد إلى آخر. خلونا نتعرف على أهم محطات قطار الأحلام. والمحطة الأولى بهذا الخط إذا بدأنا من جهة الشرق هي مدينة باكو العاصمة الأذربيجانية. باكو درة بحر قزوين، وأكبر مدن أذربيجان، وأكبر المدن المطلة على بحر قزوين، وكذلك هي واحدة من أهم مدن منطقة القوقاز، وإحدى أكثر مدن العالم انخفاضا، حيث تقع تحت مستوى سطح البحر بحوالي 28 متر، يعيش بها حوالي ربع سكان أذربيجان. مدينة باكو غنية جدا جدا بمواقعها السياحية والآثارية، واللي تجعلها بمصاف أجمل مدن وسط آسيا، كما تسعى لأن تكون واحدة من أهم وأشهر الوجهات السياحية على مستوى العالم. مدينة تمزج الماضي العريق بالحاضر المزدهر، تركت بها حضارات العالم المختلفة بصماتها الحضارية، كما ستشاهدون جليا في المدينة القديمة اللي تحيط بها المباني الحديثة من كل مكان، لكنها ليست أي مباني، فشعب أذربيجان يحمل ذوق رفيع يتجلى في المباني الرائعة اللي صممتها المعمارية العراقية الفذة زوها حديد، كما في مركز حيدر علييف الثقافي في باكو، واللي يعد أحد أيقونات هذه المدينة المعمارية. عراقة الدولة الأذرية وذوقها الجميل يحكيها متحف السجاد
اللي يعرض أجمل قطع السجاد المذهل وأنفسها على الإطلاق، لوحات فنية في غاية الروعة والجمال. أما أناقة باكو فهي حكاية طويلة ستلمسها بمجرد أن تحط رحالك فيها، وبمجرد أن تبدأ جولتك في شوارعها وميادينها وساحاتها، والتي ستذهلك بتنظيمها وبنظافتها وبجمالها. شعب جميل، مساحات خضراء، أناقة وجمال لا حدود لهما. هذه باختصار هي عاصمة النار، أو مدينة الرياح، أو سمها ما شئت، فالأسماء تتعدد. أما جمال مدينة باكو فلا تزيده السنين إلا تألقا، فهي بحق واحدة من أجمل مدن العالم. بعد أن يسير قطار الأحلام لمسافات طويلة داخل الأراضي الأثرية ثم الأراضي الجورجية، يصل أخيرا إلى المحطة الوسطى في خط سيره. هنا تبليسي العاصمة الجورجية. يزمجر القطار مطلقا صفاراته ترحيبا وابتهاجا بوصول راكبيه إلى واحدة من أجمل المدن في بلاد القوقاز. تبليسي أكبر مدن جورجيا والعاصمة التاريخية للأمة الجورجية في كل مراحل تاريخها، واللي تأسست في القرن الخامس الميلادي، وظلت تلعب أهم دور في تاريخ جورجيا منذ أن كانت مملكة حتى دخلت في حكم العثمانيين ثم في حكم الروس، وصولا إلى تأسيس الجمهورية الجورجية بعد انهيار الاتحاد السوفيتي. على العكس من باكو المنبسطة، تتربع تبليسي على عرش جبال القوقاز الشاهقة، مرخية ظلالها على ضفاف نهر كورا، محاطة بأروع مناظر طبيعية يمكن أن يشاهدها الإنسان. فهي تتوسط الغابات شديدة الخضرة واللي تتميز بها هذه المنطقة الخلابة. لذلك فليس من المستغرب أن تقع في غرام هذه المدينة من أول زيارة، وأحيانا من أول نظرة. رغم عدد سكانها اللي يتجاوز 1.5 مليون نسمة، لا يمكن اعتبار تبليسي مدينة مكتظة، وهي ليست حديثة جدا من الناحية العمرانية كما هو الحال مع باكو المليئة بالمباني الحديثة. لذلك تحس أن للتاريخ دور أكبر في تبليسي. أما كنائسها التاريخية التي تملأ سفوح الجبال فتشعر أنها قلاع تحاول حراسة المدينة من أي عدوان. ويبدو أن التاريخ الدامي اللي شهدته منطقة القوقاز بحروبها وتوتراتها وهجرات شعوبها واللي دامت لقرون محفور في ذاكرة تبليسي وفي ذاكرة شعبها، حتى لو حاول القائمون عليها إخفاء ببعض الأبنية الحديثة أو المشاريع ذات التصاميم الحديثة، إلا أن السمة الأبرز لهذه المدينة هي التاريخ، ولا شيء سوى التاريخ.
لن تكتمل متعة زيارة هذه الأيقونة اللي تحتضنها الجبال إلا بالجلوس في مقاهيها المفتوحة والتجول في أزقتها وحواريها الضيقة. أما إذا سحرتك جورجيا بجمالها وأردت أن تتعرف عليها بشكل حقيقي، فلا بد أن تزور المدينة المهمة الأخرى فيها، وهي جوهرة البحر الأسود باتومي. فهي مدينة غاية في الروعة، كما أنها وجهة سياحية فريدة ومهمة، ويتم الوصول إلها بالباص من مدينة طرابزون التركية، حيث لا تبعد عنها كثيرا، وتنطلق إلها باصات يومية. كما يمكن أن تزوروها رفقة جروب سياحي انطلاقا من طرابزون في أشهر الصيف، وهي لا تقع على خط قطار الأحلام الذي سينطلق بنا عبر الجبال وصولا إلى بلاد السلاطين، حيث محطته الثالثة وأولى المحطات التركية في طريق هذا القطار الرائع، وهي مدينة قارص الصغيرة والباردة. ومن هذه المدينة الجميلة ينطلق خط قطار الشرق التركي وصولا إلى أجمل وأكبر المدن التركية: أرزروم، أرزنجان، سيفاس، قيصري، كريكالة، أنقرة، اسكشهير، وأخيرا اسطنبول. وفي وصف هذا الفيديو يا أحبابي ستجدون فيديوهات مقترحة تغطي تقريبا كل ما تم ذكره، بدءا من خط الشرق التركي وصولا إلى تقارير عن أغلب وأهم مدن تركيا وأسواقها. أتمنى لكم متابعة شيقة وممتعة، وعلى أمل اللقاء بكم في فيديوهات قادمة وأنتم بأطيب حال. تحياتي ومع السلامة.